السلام عليكم ومرحبا بكم. كنتمنى تكونوا بألف خير وتكونوا بصحة جيدة. وكنبغي قبل ما نبدا هذا الفيديو نشكر الناس اللي اشتركوا مؤخرا في القناه ديالي، كنشكرهم بزاف على الدعم ديالهم وعلى التعليقات الزوينه اللي كيخليو ليا، وكنشكر حتى اللي كانوا مشتركين من قبل حتى هما على الدعم ديالهم والحضور ديالهم دائما بالتعليق ديالهم في الفيديوهات الاخيره ديالي. الفيديو ديال اليوم غيكون واحد روتين للعنايه بالبشره، يعني من في السلسله اللي كنت فتحتها وكنت حطيت فيها واحد الفيديو. دابا هذا هو ثاني فيديو في هذه السلسله ديال صحه وجمال. مهم، كيف قلت لكم الفيديو ديال اليوم غيكون واحد الروتين اللي كل مره وشنو كندير فيه. المهم غنحاول نتقاسم معكم بعض الافكار بالنسبه للروتين ديال اليوم، اولا غتكون فيه واحد الوصفه اللي زوينه بزاف صراحه عن تجربه، وخصوصا لا داومتيها كتعطي واحد النتيجه زعما يعني في واحد الوقت قصير بزاف وغير متوقع النتيجه ديالها، لان فريمون كتساعد على التفتيح بواحد الشكل كبير بزاف. ولكن الا داومتيها، وملي كنقول الا داومتيها ما تنعنيش بها يعني شي حاجه اللي خصك ديرها واحد المده طويله. داومتيها ممكن ديرها يوم يوم لا، ولكن مهم ما تغيبيش عليها واحد المده وفعلا تتبان النتيجه. قبل ما نبداو اي وصفه، كما قلت في الفيديو اللي قبل، اي وصفه قبل ما نبداوها اول حاجه زعما يعني الحاجه زعما اللي محببه يعني مفضله دير قبل اي ماسك للوجه، هو انكم ديروا واحد حمام بخار الوجه ديالكم. علاش؟ باش كتفتح لكم دوك المسامات وكتقدر تستقبل اي ماسك او اي قماش ديريه للبشره ديالك. هذه النقطه الاولى. وهذا الحمام راه ساهل تستعملي، حمام بخاري في البيت. يعني كتشدي طاسه عاديه تكون نقيه بطبيعه الحال، وكتحطي فيها بعض الاعشاب المنسمه، اولا بعد هذا مثلا كديري فيها بحال مثلا شويه خزامه، شويه الورد، اولا يعني اللي عندك، وكتديري الماء سخون وكتخلي شويه بما ماشي سخون بزاف، لان سينو لا عرضتي وجهك مباشره لذاك الماء سخون صعيب شويه على البشره ديالك. يعني كتحطي وجهك على داك الماء وكتغطيه بواحد الفوطه تقريبا واحد 3 دقائق حتى 5 دقائق، بما شويه وجهك يعني تفتح. ومن بعد كدوزي الا بغيتي، الا كان وجهك نقي اوكي ما تحتاجيش ديري غوماج. الا ما كان وجهك يعني ما كنقصدش نقي، يعني مصغريه زعما مده ما درتيش لي شي ان غوماج، كتكون واحد البشره ميته كتجدد كل فتره يعني مزيان الا حيتي ديك لابو مورت كتكون افضل باش كتستقبل البشره ديالك اي ماسك. المهم المقشر اللي كنت شاركت معكم في الفيديو الاول في هذه السلسله، الا بغيتو تشوفوه رجعوا ليه، زوين ديال القهوه. من بعد نشارك معكم مقشرات اخرى. هذا هو المقشر اللي كنعتمدو انا بزاف، كيجيني ساهل وبراتيك. ندوزو الماسك اللي هو الاساس ديالنا ديال هاد الوصفه ديال اليوم. هنا كما تتشوفوا عندي واحد المجموعه ديال الحوايج، يعني هادو من بعد غنشاركها معكم. بالنسبه لي انايا بحال دابا الا كانت البشره ديالي نظيفه مثلا محتاجاش المقشر، كنستعمل هذا الا شفتو هنايا ديال الباليه. هذا كليرين ديس فاشغيل ميت فورت صغيره. هذا زوين ديال ميشهاوت، يعني البشره المختلطه. هذا زوين بزاف تنصحكم به، حطيته في الفيديو اللي قبل ديال الاول ديال دي ام. زوين بزاف لانه فيه الاسيد ديال الفواكه او الاحمر ديال الفواكه، وحنا كنعرفوا الدور ديال الاحمر ديال الفواكه في التفتيح وفي التنظيف، وانها كذلك كتسد المسامات الا كانوا يعني مفتوحين. كنصحكم به فريمون. هذا زوين بزاف وتينظف، واللي زوين فيه انه جال وفي نفس الوقت فيه واحد بحال الشكل ديال الحبيبات اللي تيديروا لك الشكل ديال ان غوماج. يعني هذا بالنسبه للبنات اللي كاين هنا في اوروبا، يعني في المانيا وفي النمسا، يعني يستعملوا هذا حتى هو راه زوين. هو اللي كنديرو دابا انا باش نغسل، ومن بعد غندوزو دابا للبشره الماسك اللي هو الاساس ديال هذا الفيديو اليوم. هنا عندي هنايا هذا الخليط كيف ما تتشوفوا هنايا. هذا خليط، يعني هذا هو السر ديال هاد الوصفه، واللي فريمون رائع بزاف هاد الوصفه. هنا كاين عندنا الفول والحمص والرز، هادو 3 الحويجات اللي انا طحنتهم يعني بكميه متساويه، وطحنتهم وكل مره كناخذ منهم واحد النسبه باش كندير ماسك. هنا عندي نشا او نشا الذره او شي يقولوا ليها المايزينا، وهنا عندي حامض، وهنا عندي العسل. المهم كما تنعرفوا ان الفول والحمص، وكنت نقول لكم العدس، الفول والحمص
روز، يعني الضوء ديالهم الكبير، انهم يعني في التفتيح، في الغاق المسامات، يعني في يعني يعني ما تيخلوش البشره تسهل، يعني تيجبدوا البشره، يعني تعطيوها نضاره وتعطيوها حيويه. وكذلك كما قلت يعني التفتيح اللي ماشي التبييض، التفتيح، لان ما كاينش واحد السما غيبيض، غير اللون ديالو كيتفتح وتيتنقى. المهم هنا غناخذ تقريبا شي 2 معالق بحال هكاك اللي غتقدني البشره ديالي. انا طحنت كميه كبيره في الحقيقه، يعني ممكن هاد الوصفه هذه تستعملوها حتى للبشره ديال اللوكور ديالكم، الجسم كامل. الا كنتي بحال هكا في الحمام اولا في الحمام عندك في الدار، ملي تسالي من الحكان المغربي دوش يعني الحمام المغربي حتى الاخر، وكتخلطي هادو كلهم وتدهنيهم، يعني فريمون مع الاستعمال زعما يعني الدائم، يعني فريمون تتبان واحد النتيجه زوينه بزاف. غناخذ هنا تقريبا 3 المعالق صغار كما تتشوفوا، وغندير لهم معلقه واحده ديال النشا. والنشا عرفتوا الضوء ديالها بانها كتجبد البشره وكتسد المسام، وحتى هي كتعاون للتفتيح. هنا عندكم كيبقى لكم الاختيار. بالنسبه لفصل الصيف ممنوع منها باتا تستعملوا الحامض، ولكن دابا حيت الوقيته ديال الخريف والشتاء، الا درتو الحامض حتى هو كيساعد على التبييض. وكما كنعرفوا الحامض والانتي اوكسيدون اللي فيه يعني بشكل مرتفع، دوره في التفتيح وفي التبييض كذلك. وحتى تيوقف الجلده، يعني بحال ما تيخليهاش مترهله. يعني ناخذ هنايا ملعقه، وتقدروا تستغنوا عليهم الناس اللي عندهم بشره حساسه يستعملوا اليوغورت الطبيعي، لانه حتى هو فيه واحد الاسيد حتى هو كيلعب تقريبا نفس الدور ديال الحامض. ناخذ هنا تقريبا واحد معلقه من كتوش، معلقه كافيه صغيره. ومن بعد غناخذ العسل الحر. العسل ضروري البنات يكون حر، لان كيف ما تتشوفوا هنا البنات ها هو. كاين 3 الاختيارات باش تخلطوه. الاختيار الاول اللي كنفضلو انايا البيض بالنسبه للناس اللي عندهم الحبوب، عندهم البوتو في الوجه ديالهم، عندهم لي طخاس، عندهم يعني كما قلت كنفضل الصفار البيض، كيجيني زعما افضل غيكون. اولا بالنسبه للاختيار الثاني اللي تنفضلو انايا هو اليوغورت. والاختيار الثالث نخلط بالمزهر، والحامض تبقى لي انا هو اخر اختيار. ولكن دابا حيت فصل الخريف معليش نديرو الحامض، ولكن الناس اللي بشرتهم حساسه يحاولوا يتفاداوه. انا دابا هنا غنزيد شويه اليوغورت، لان ميمكنش نكثر الحامض بزاف. يوغورت ناتور يعني يوغورت طبيعي، تقريبا تكون فيه ديك نسبه 3.6 ديال الفات. البنات راها رائعه في الحقيقه، صدقوني زوينه بزاف. كيف ما قلت الناس اللي عندهم البوتو، اللي عندهم اثر ديال الحبوب في وجههم، اللي عندهم الكلاف كتساعد على التفتيح بزاف، لان الفول والحمص الرز حتى هو يعني عندهم واحد الدور كثير يعني كبير بزاف في التفتيح ديال هذوك يعني الفليكان او يعني الطباعي الكحلين في الوجه اولا الكلف. يعني فريمون وسيرتو ملي تنضيفو له دابا الحامض والعسل وهذا كنزيدو، يعني زعما فريمون ماسك هذا زعما روعه. كنتمنى دونك هو هذا دابا خلطناه كما شفتوا، هذا هو الشكل ديالو البنات. خصو يكون بهذا الشكل هذا، ما يكونش جاري بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش. بعد ما غنخلطوه في البشره ديالنا البنات، نخليو تقريبا واحد 20 دقيقه باش نفتح واحد القوس مهم البنات بالنسبه لهاد الوصفات اللي تيكونوا فيهم هاد البودرات، يعني هادشي اللي تيكون مطحون بحال هكا. ما تخليوهاش اكثر من نص ساعه، وحتى ما توصلوش حتى نص ساعه، لان اين فوا كتبدا تنشف كديري غير واحد الكريماس فوجك، يعني غير تضحكي اولا تتغوبشي اولا كطاسالك، يعني فريمون كتلقاي مع الوقت يعني لما رديتيش البال حيدوه قبل ما يكرم بزاف، يعني 20 دقيقه حتى ل 25 دقيقه ما تعداوهاش. يعني كتجيني انا مثاليه وكافيه للماسك، يعني سيرتو الا كان ماسك ديجا كنتي الوجه ديجا مهيئه بواحد الكوماج اولا واحد البيلينغ، فريمون زعما دغيا تتعطي النتيجه. وحاجه اخرى بغيت ننصحكم بها البنات، هادو كما قلت ماشي بالضروره تستعملوه كل نهار، يعني الوقت اللي عندكم ما تغيبوش ديك 2 مرات 3 في الاسبوع، يعني مزيانه ومن بعد كتعطي واحد نتيجه زوينه.
من بعد ملي كندوز هاد الوقيته هكا ديال 20 دقيقه حتى ل 25 دقيقه كنغسلو وجهنا. كنغسلوه بالماء فاتر يعني عادي، ومن بعد تنغسلوه بالماء بارد. هذا الغسيل ضروري مؤكد البنات تستعملوا هذا غيزيش فاسا، هذا مسيب من فيل روزي، حتى هذا لا ميم شوز مسيب حتى هو من الورد. هذا جيبه انا معايا من المغرب وهذا خديته من دي ام. من بعد كترشي وجهك، وداو يكونوا هادو ديما يكونوا عندك في الثلاجه محطوطين، باش ملي كتستعملي شي حاجه بارده على الوجه ديالك هو ديجا كنتي دايره عليه ماسك، بحال كتسدي دوك المسام ما تتخليهمش مفتوحين. وفي الاخر يعني الا عندك انا كنفضل بالنسبه لي ماسك من لي ماسك تستعملي يعني الا كان عندك كريم دو جور ولا كريم دو نوي، من الافضل ما كانش تستعملي زيت. وكما كنوصي ديما على 3 الزيوت اللي انا كان زعما مفضلين عندي: زيت جلجلان، سيزام اول، وزيت ديال الكوكوس اول، وزيت ديال الارغان اول. هادو من بين الزيوت المخيره زعما الممتازه للبشره، ودائما ماساج كنوصي ديما يكون من الفوق من التحت للفوق وبشكل دائري. ولي ماسك نصيحه اخرى نفتحها واحد القوس: لي ماسك من الافضل زعما الى ساعدتكم الظروف استعملوه في الليل في وقت اللي تكونوا نتوما مرتاحين، ما عندكمش ستريس، ما غدوش تدووا مع هذا ولا حاضين هذا ولا هذا انت ولا بصيغه الامهات اللي كيكون عندهم وليدات. يعني حاولي تستعمل في واحد الوقت اللي تكون زعما الظروف مناسبه، باش ما ديريش شي كريماس لوجهك ويرجع لك بواحد ليفي نيجاتيف. دونك هذا هو البنات هو النصائح ديالي والوصفه ديال اليوم. كنتمنى تجربوها، فعلا راها ممتازه بزاف وغتعطي النتيجه. يعني من الاستعمال الثالث الاستعمال الرابع غتبان لكم النتيجه، وداوموا عليها. وخليكم دابا بألف خير، والى فيديو قادم ان شاء الله.